أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء مستجاب شاید پی وقت کنیان بهترین وقت چگنتنگا روز جمعین. روز جمعه سید الأيام جقن گنگمی سيدنا آغانا گپین. روز جمعه هذا يوم الجمعة وهو يومك المتوقع فيه ظهورك. روز جمعه يرغنني مولا امام عصر ارواحنا له الفداء في حقنا دسلوك زيوت بي جاكتشجين وهو يومك المتوقع فيه ظهورك. خري زيارت بين ارزابا چاين دريني دي جمعي جاكبو يرغن ظهور سكوت چس بي انتظارنا امید نردیان مچایت بجاقین مولا. والفرج فيه للمؤمنين على يديك. یری دست مبارکی کا مؤمن کلا فرجنا مشکلات شتیان کملوکس توایت بجاقین. وقتل الكافرين بسيفك. یری شمشیر مبارکی کا کافر کن قتل چایت بجاقین. وأنا يا مولاي فيه ضيفك وجارك. يا مولا دي جقبن غير مهمانين يري شتيا پنا كن خنين. وأنت يا مولاي كريم من أولاد الكرام. يرنزق جنة كريمي أولادنا نسلنا بوني شتيان. ومأمور بالضيافة والإجارة يرن پناتون ومهمان لپذیرائی بزرس کلیوت فأضفني وأجرني. يرزنا مهمان لپذیرائی بوس يرزنا پناہ کن کن لا پناتون. چانا روز جمعہ ماہ مبارک رمضان خدای مهمان لینتغیود. روز جمعہ مولا امام الزمان فقط مهمانی لیود. دعاء فرجك قم الشروع بالدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. بهترين دعاء بود جقبن اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره. ماہ مبارک رمضانی چکسمی جغزر دعا بتلاوت بیت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم طهرني فيه من الدنس والأغذار وصبرني فيه على كائنات الأقدار ووفقني فيه للتقى وصحبة الأبرار بعونك يا قرة عين المساكين. خدایا دی جق پیانوک هر پلی دینار سقپنا گنا کنی شیطانوک ننگا پاک نرسنگ مبوس. دی جق پیانوک قضا قدری مشکلات نام مصیبت کنی که یرزنا صبر شزد بوس. خدایا دی جق پیانوک یری تقوی نظر لکسی لغم بندان نیم بدوک پیرسنا توفیق تو. بعونك يري رخصنا مدد بجس بوستر الله خورت زلت
يا قرة عين المساكين لمسكين ناس دك طوني ميجسان سنير غموم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. روز جمعة روز دعاء ندبي إمام زمان مولا إمام الزمان غيبتك منتظرين كنيز ندبزر بجغين سكزر بجغين فراس شق أرزبت إن شاء الله قام الزمزم بيت دعاء ندبان يوسيوت مولا عزيز علي أن أرى الخلق ولا ترى نيكاليك سين الجنتين سختين على تمام غن ما بيجستهم أما يرن ميغمتهم يري زيارة مجا مولا متى ترانا ونراك نم پردای غیبت پولنے یرنگ اچنگ یرنگ تھونچین مولا العجل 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 يا مولانا يا صاحب الزمان يران شخم بس اسكتان لتوسخ خجام اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره برحمتك يا أرحم الراحمين.